يا صباح الجمال يا مساء الجمال من شماء جمال. ايا كان التوقيت اللي بتتفرجي عليا فيه يا ست الجمال يا ست البنات. ربنا يجعل حياتك كلها جمال وسعادة وهنا. ايا كان مكان ارضك فين، اتمنى ان صوتي يوصل للعالم كله. اتمنى ان قناتي ما تبقاش الف الفين، اتمنى ان قناتي تبقى ملايين الملايين. وانا واثقة في الله، ثقة في الله نجاح. ان بيكم انا هكمل على فكرة. طيب، تعالوا بقى نتكلم في موضوع مهم جدا. هكلمكم من قلبي، ست زيكم. موضوع مهم وواعر جدا جدا جدا. امتى نعرف ان العلاقة خلصت؟ الكلام ده موجه للستات اللي قاعدين حاطين ايديهم على خدهم وكل يوم بيتوجعوا ومحتاجين يسمعوا صوت وعي من ست زيهم. عايزه اقول لكم ان في علاقات بتخلص بس على الهادي، بتخلص درجة درجة كده لما الست بتكون استنفذت كل طاقتها. وتيجي تسألي نفسك كده، ايه ده؟ هو انا لسه بحبه؟ يعني برغم كل اللي بيحصل ده، هو انا لسه بحبه؟ ولا انا اللي متعودة استنى؟ ولا يلا بقى انا استسلمت عشان خاطر العيال والمجتمع؟ وتلاقوا نص ستات مصر هي عايشة تحت مسمى عشان خاطر العيال. هتكلم في النقطة دي من قلبي ليكوا والله، لا كاتباها ولا قارية عنها ولا أي حاجة. كنت دايما أقول إيه هو اللي عشان خاطر العيال؟ العيال كل يوم بتتدمر نفسيا، العيال كل يوم بتشوف أذى نفسي، العيال كل يوم بتتشبع نرجسية غبية، العيال كل يوم شايفين أدوار مش متكاملة، شايفين ناس مؤذية، ناس عايشة مع بعض. سوري بجد ان انا سخنت في موضوع العيال ده، بس عايزه اقول لكم يعني ان موضوع العيال ده فعلا بيصعب عليا جدا، بيصعبوا عليا قوي. بيبقى تحت مسمى ان الست مش قادره تاخد خطوه، انها يعني تفكر على الاقل انها تختار نفسها، تفكر على الاقل انها تفصل حياتها عن نفسها او تعرف نفسها اكتر، تحت مسمى لا اصل الناس هتقول عليا ايه، وهي اصلا خايفه من الناس وخايفه من المجتمع. بصوا يا بنات، انا اللي يعرفني عارف شخصيتي كويس قوي، وعارف ان انا كلام الناس ده اخر حاجه انا ممكن افكر فيه. عادات وتقاليد، في عادات وتقاليد بتشبث بيها، وفي عادات وتقاليد ما بتلزمنيش بشلن. شلن ما بيلزمنيش بيه عادات وتقاليد خالص، لان انا طول ما ربنا رقيب عليا ورقيب على تصرفاتي، فانا مش مستنيه حضرتك او حضرتك تشوفني بانهي نظره. اوكي؟ طيب تعالي اقولك امتى تعرفي ان العلاقه دي خلصت، مهما كنتي بتحبيه او مستنيه منه حاجه. عارفه لما تفرحي كده، قصدي لما تبطلي تفرحي ان هو بيبعت لك حاجه، كل مره بيظهر فيها شكله او مسج منه او اي حاجه، انت بتتوتري، واعرفي ساعتها ان العلاقه دي خلصت. لما بتحسي انك لو مرضتي مش هيسأل، يعني لو سأل هيسأل عشان الشكليات. اعرف ناس كتيرة قوي على فكرة يهمها شكليات، يهمها الشو قدام الناس. لا ده انا هودي مراتي المستشفى عشان يبان ان انا وديت مراتي المستشفى، مش عشان بحبك انتي ذاتك لنفسك. تمام؟ او مش عشان قلبه معاكي. لا، اعرفي ان العلاقة دي خلصت لما كرامتك تبقى اغلى من رده عليكي. يعني ايه؟ سوري يا بنات، انا سخنت في موضوع الاطفال دي عشان الاطفال دي قد ايه بيصعبوا عليا بجد. حته اني اشوف يعني بجد بجد الاطفال عايشين تحت ظل في طلاق صامت ما بين الاب والام، او هم حتى مش اسويه، الاب والام مش اسويه، استحاله ان هم يطلعوا اطفال اسويه. فالموضوع ده بيفرق معايا جدا، هبقى اعمل لكم حلقه كامله كده. لازم نعيش مع بعض عشان خاطر العيال، هعمل لكم فيديو كامل والله عليه عشان كلامي مش هيخلص عليه. بس هقول لك ان مهما كنتي، اقول لك امتى العلاقه خلصت، لو كنتي لسه بتحبيه او لو كنتي مستنيه منه حاجه. اول حاجه لما تفرحي او تبطلي تفرحي انه بيبعت. ازاي؟ يعني هو مهما بعتلك، مهما ظهر قدامك، انت بتتوتري مش بتفرحي، وبتحسي كده ان في حاجه من جواكي مش مرتاحه، مش مبسوطه. اعرفي ساعتها ان العلاقه دي خلصت.
تاني حاجه، لما تكون كرامتك هي اغلى من رده عليكي. ازاي؟ يعني تبطلي تبعتي مش لانك قويه، لكن لانك خلاص انت فقدتي الامل فيه، خلاص انت مش شايفاه. واصعب شيء عند الست لما ما تشوفش الراجل قدامها راجل. والراجل دايما في وجه الست، او بالنسبه لوجهه نظري انا كشيماء، انا الراجل قدامي مواقف مش كلام، افعال مش كلام. تمام؟ دي حاجه. لما تحسي انك لو مرضتي هو مش هيسال، وان سال فهيبقى بيسال عشان الشو ويقول ان انا وديتها للدكتور وان انا جبت لها العلاج، الشكليات بمعنى اصح. وفي ناس كتيره قوي بتحب تلبس القناع ده. تمام؟ انا كده خلصت. بس عايزه اقول لك احنا مهما اتكلمنا في الموضوع ده حقيقي يعني عايزين سلسله كامله عشان نتكلم فيه. مش عايزاكي تاذي نفسك، عايزاكي تطبطبي على نفسك وقت تعبك. على فكره انا بعمل كده، ده مش كلام مكتوب، اقسم بالله. انا لما بعمل كده لنفسي قد ايه برتاح. الجسم ما بيعرفش مين اللي بيطبطب قد ما بيبقى مستني لغه الحنان. فانا جسمي لما بطبطب عليه على فكره قد ايه برتاح جدا، حتى لو ما فيش ايد تطبطب عليكي. لو لقيتي نفسك في الكلام ده اعرفي انك ما خسرتيش علاقه ابدا. اعرفي انك كسبتي نفسك، ونفسك ثم نفسك ثم نفسك. لان ربنا يوم ما قال عليكم انفسكم. تمام؟ انت كسبتي نفسك. ولو لسه في العلاقه حاولي تصلحي وتقدمي حلول. حاول ان يساعدك ومعاكي اهلا وسهلا. ما حاولش، اوعي تأذي نفسك واوعي تيجي على كرامتك لذرة واحدة. وافتكري ان ربنا كرمك، وافتكري ان ربنا قال عليكي نفسك ثم نفسك. انا خلصت. لو كلامي دخل قلبكم بجد اكتبوا لي كومنت حلو جدا، ماشي؟ وبليز سبسكرايب للقناه. والسلام من الموت شماوي.